حركة النجوم بعد خلق الكون. خبير الفلك لا يزالون نجمة النجوم، والنجوم تعرف على سبيل المثال، لكن القرآن أعطى دليلا قويا على حركات النجوم. تم الكشف عن حوالي 9 آيات عن حركة النجوم برأي رقم 13 سورة أبراهام 33. الترجمة: وكان دائما جعل الشمس والقمر على المشي، وجعل المصارعة لك في الليل. المشي دائما ولا يشرك القمر أبدا في فوائدك. هناك مكان تعميم في الخدعة الثابتة لا تكون مشدودة لهم في الليل، يحصلون على مجيئهم. تخضع النجوم بنفس الترتيب. هو رب العالمين. إنه لأمر رائع أن تنمو كل منهما. كل شيء يعمل في عمله في الرأس. يتم تشغيل مكان أخر. الفقرة رقم 21 سورة لقمان 29. ترجمة: لم تر أن الله أخفى الليل في الليل، النبي مطيعا إلى القمر. هذا يمنع المشي لكل وقت معين. الله هو كل شيء من الحكمة، كل شيء من جميع الأشياء، وبعض اليوم، وبعض الأيام، وبعض الأيام، والعدو هو الحكماء. القمر الشمس تحت نفسه، المكان الذي تم إصلاح المكان. بقدر ما ستكون المحاكمة مثل هذا، لا يمكنك أن تكون قادرا على العيش من مكانك. اكتشف الكريم حازرات أبو بكر أحزار أنه يعرف أين تذهب الشمس، أن الله ورسوله يعرفان أفضل ما. قلت: اذهب وتسقط في قاع العرش من الله، ويريد إذن من ربه. إنه قريب من يوم واحد لأخبره أين أعود. وجهة نظر ابن عباس أن ابن سنياء هو ابن صاحب يستمر اليوم في غباره، يصبح قاسيا ولليلة في قاع الأرض. حتى لو كان لديك نهر من الشرق، فهل القمر أيضا؟ وقد ورد ذكره في مواضع كثيرة في القرآن الكريم. الفقرة رقم 13 سورة رعد الآية 2. الفقرة رقم 17 سورة الأنبياء الآية 33. الفقرة رقم 22 سورة فاطر آية 13. رقم الفقرة 23 سورة زمر الآية 5. رقم الفقرة 23 سورة ياسين الآية 40. الفقرة رقم 30 سورة الشمس الآية 1-2. الترجمة: ترجمة كل هذه الآيات القرآنية هي أن الشمس والقمر والنجوم كلها تدور في مداراتها الخاصة. وفي سورة التكوير هناك تعاليم إلهية 16 الذين يمشون ويختبئون. القرآن كتاب علمي، ليست أيديولوجية، لأن الأيديولوجية يمكن أن تكون خاطئة. لا يمكن أن تكون المعرفة خاطئة أبدا، والتي تقدم فكرة مكان مثل الإنسان. لا يستطيع المسلم أن ينكر آية واحدة من القرآن الكريم، لأن إنكار القرآن كفر. ولا يوجد ذكر لحركة الأرض في القرآن، وقد ذكر الله تعالى حركة الشمس والقمر والنجوم ليلا ونهارا. سرعة النهار والليل على الأرض هي 1000 ميل في الساعة، فجميع عمليات الإعدام بما في ذلك الأرض موجودة في الفضاء السماوي. وقد أوضح الله تعالى الآيات القرآنية علانية، سواء اعترف المرء بذلك أم لا.
لكن البعض يعترض على أنه عندما نزل القرآن إذا قال الله تعالى أن الأرض تدور في فلكها، فإن هذه العبارة كانت خارجة عن فهم عامة الناس. الصداقة. كما هذه المقالة جيدة، شكرا له ومشاركتها كلها.